بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم مع هذا اللقاء حول السعال أو الكحة. تؤرق الكثير من الناس خاصة بالليل، ولا تجعلهم يتمتعون بنوم هادئ. يا ترى ما هي الأسباب وما هي الوصفات الدقيقة والسريعة في هذا الموضوع؟ كثرت الأسباب، ولكن حين نرجع لأصل الشيء نجد أن الأحبال الصوتية يكون فيها المشكلة الرئيسية ما بين الشد والارتخاء، وبالتالي يحصل هناك نقص في بعض المغذيات وتحديدا الكالسيوم والمغنيسيوم في هذا الموضوع. ومن أنواع الكالسيوم التي يحدث بها خلل على وجه التحديد ما يعرف بالكالسيوم لاكتيت. هذا الكالسيوم لاكتيت متواجد في الأجبان والألبان، الأجبان البيضاء بجميع أنواعها وأشكالها ومسمياتها، وكذلك الألبان والحليب أيضا. وبالتالي أول ملاحظة وأول وصفة تكون لدينا الآن هي أن كل من يعاني من السعال وتحديدا الكحة الناشفة عليه بتناول الأجبان والألبان، أو يكثر من تناولها حتى يضمن هذا الكالسيوم لاكتيت يكون متوفر بشكل جيد. المشكلة الأخرى في بعض الأحيان يكون سببها التهابات موجودة نتيجة ضغوطات نفسية، نتيجة زعل ما، نتيجة هبوط في جهاز المناعة. قد تكون هذه السعلة ناتجة من مشوار في الرشح أو الإنفلونزا، وجاءت الكحة في منتصف الطريق. هنا الوصفة تختلف، ونبحث عن الليمون، نبحث عن خل التفاح، تحديدا الغرغرة بالليمون جميلة جدا وتعطي نتائج جيدة. في مساء أو عند الليل أو قبل النوم ننصح بالتناول عين الجرادة. تحدثنا عن عين الجرادة سابقا، ومعروفة في بعض البلدان بالشبت أيضا. نأتي ببذور الشبت، ويتم ملعقة كبيرة، ملعقة طعام من بذور الشبت، وتغلى جيدا لمدة دقيقتين أو 3، ومن ثم شرب كوب تقريبا 150 مل من هذا مغلي الشبت، ويشرب قبل النوم مباشرة، يعني ب10 أو ربع ساعة. النتائج مبهرة، نوم هادئ، سوف نستيقظ إن شاء الله بأكثر من 90% من هذه الكحة الناشفة تكون قد انتهت. في اليوم التالي نواصل شرب مغلي الشبت كمان مرة صباحا وأكيد قبل النوم، وبالتالي نكون قد قضينا على هذه الظاهرة التي تؤرق الناس لأوقات كبيرة جدا. طبعا لا ننسى تناولنا للأجبان، تناولنا للماء مع الليمون أو غرغرة بالليمون، تناولنا إذن للشبت. كل هذه الوصفات تعمل على كبح هذه الكحة الناشفة، وتنامون إن شاء الله بنوم هادئ بدون سعال وبدون مشاكل. أما النوع الثاني من الكحة فهي الكحة الرطبة، وفي الأغلب تكون مصاحبة للبلغم، وهنا تكون العملية أكثر وضوحا. هذا البلغم في العادة إما يكون أبيض اللون أو أصفر اللون، وهذه درجات ما مدى التهاب البكتيري يكون عند هذا الشخص. ننصح هنا بالوصفة التالية: مغلي القرنفل
2 إلى 3 فقط من مسمار القرنفل، وأوراق الزعتر وأوراق الريحان. إذا الوصفة 2 إلى 3 من مسمار القرنفل، أوراق الزعتر وأوراق الريحان، يتم غليهم مع بعض. يتم غلي أولا القرنفل لمدة دقيقة أو دقيقتين، ومن ثم وضع أوراق الزعتر والريحان لمدة نصف دقيقة، وترك هذا المغلي حتى يدفأ ونشربه، وإن شاء الله يتم فيه العفو والعافية. كذلك لدينا وصفة رائعة في هذا الموضوع، وهو استخدام الثوم. ندق الثوم مع البصل والشبت وقليل من الطماطم، ويكون لدينا طبق من السلطة غني جدا. هذا الطبق حين نتناوله سوف يسمح بالتعرق الشديد، معنى ذلك إزالة السموم من الجسم ونتخلص من هذه البكتيريا، وإن شاء الله تتم الأمور بخير وسلام. لا ننسى شرب الماء المستمر أيضا في هذه الحالة حتى يكون الجسم دائما رطبا. فلا ننسى القاعدة العامة في الجهاز التنفسي، وهي رطب جسدك. ودوما نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.